السلام عليكم أصدقائي ومرحبا بكم معنا ودرس جديد ولعبة جديدة مع برنامج سكراتش للمبتدئين. اليوم إن شاء الله غادي نحاول نقادو لعبة بسيطة. مبدأ اللعبة هو أن الفأر الصغير غادي يحاول يقطع المسافة كلها باش يوصل لقطعة الخبز، في حين خاصو يتفادى هجوم القطط. فهيا بنا. فوالا، أول شيء غادي نقادو لاغيا بلون، غادي نحذفوا هاد الشخصيه. طبعا غادي نمشي لاغيا بلون، جو كليك هنا غادي نستعمل السطيله نتاع الصباغه لو بتي سو، جو كليك كوم سا، وهنا غادي نختار لا كولور فير باغ اكزومبل. فوالا، غادي نمشي كونفيرتير، جو كليك سير كونفيرتير اون بيت ماب، لانه هنا ما غاديش يلول لك حتى تحولوا اون بيت ماب. الوغ كونفيرتير اون بيت ماب كوم سا et je clique sur l'écran. Voilà, هنا غادي نرجع نكليك على convertir en vecteur ونختار هذا المربع باش نقاد به الطريق. alors je fais clic glisse، نبدل لا كولور، نعطيه par exemple le jaune ou bien اوكي نخليوه تقريبا هذا اللون. voilà et je clique glisse. فوالا، هنا غادي نحدد لي بوردور، تقريبا نعطيه جوج في لي بوردور باش يبان الطريق كوم سا. سي بيان. نمروا الان الشخصيات، جو كليك سيور او بيان جو شوازي لو شا، نكتبو ليه 4 كوم سا 2 اي ماوس. فوالا اي بريد اللي هي قطعة الخبز. فوالا، نحطو قطعة الخبز هنا الفوق ونبدلو لا طاي نتاع لا سوغي، نعطيو تقريبا 35 اي لو شا نعطيو تقريبا 50. نحطو لو شا هنا في المكان ديالو اي لا سوغي إيسي. سي بون. دابا غادي ندوزو لي كود، نبداو بالفأر هو الاول. اول شيء غادي يمشي الايفينمون، طبعا كون درابو اي كليكي، غادي نتبعوه ب الي ا اكس ايغريك باش نثبتو الفأر يبقى ديما ينطلق من هذا المكان. الي ا اكس ايغريك كوم سا. ensuite on va utiliser la répétition indéfinie اللي هي ريبيتي انديفينيمون. هنا في وسط ريبيت انديفينيمون بنحطو الحركات وهي الاتجاه نتاع لا سوري. طبعا لا سوري غادي يخدم باتجاهين فقط اللي هما الفوق والتحت او با. اذا غادي نمشي الكونديسيون سي الوغ، من بعد غادي ندخل الكابتور ونختار توش اسباس، نحطها هنا. ensuite غادي نجيب لو كود ديال الحركه اللي هو اجوتي ا ايغريك. طبعا اختارينا ايغريك لان الحركه نتاع لاسوي غادي تكون عموديه كوم سا. alors je vais choisir ajouter 10 à y، نحطو هنا. هنا لو كود لو ميم كود غادي يتعاود بالنسبه للحركه المواليه. اذا جو كليك سير بوطون دروا اي ديبليكي باش ندير نسخه من هذا لو كود. فوالا، هنا سي توش اسباس بريسي، طبعا اسباس بين نبدلها افيك لو فلاش لا فلاش او. هنا بنخلي لي اجوتي 10 ا y، توش تاني اللي هي با اسفل، وهنا غادي ندير ناقص 10 كما شفنا، لان الحركه للاسفل ولليسار ديما كتكون باعداد سالبه. فوالا، نحط الجميع في هاد لو كود. اوكي نجربو نشوفو واش بيعطينا. جو كليك فوالا. لوغ كتلاحظوا ان الاتجاهات خدامين، ولكن المشكل عندي في الفأر انه تيشوف في اتجاه واحد. اذا حنا بغينا اون فوا نضغط على لا فلاش الفوق يبان الفأر تيشوف اتجاه الفوق والعكس. اذا كيفاش ندير؟ غادي نستعمل لو كود اللي هو سوريونتي. غادي نحط لو كود هنا عند او تحت افونسي 10، وغادي نبدل ليه لا فالور طبعا ونعطيها 0 لان الحركه ان لورينتاسيون 0 كتدل على اعلى. من بعد غادي نجيب سوريونتي نيت، هو نيت غادي نجيبو هنا
ونعطيه الاتجاه المعاكس اللي هو اسفل اللي هو 180. voyons voir. فوالا الكود ديالي سا مارش بيان. وهنا الاتجاه تاع الفأر حتى هو لا ميم شوز. هنا غادي نعطي واحد شويه تاع الواقعيه لهاد الفأر ويا لو جو. غادي نستعمل لي كوستيم باش يبان بحال هادي تيتحرك. فوالا الوغ كيفاش غادي ندير؟ غادي نمشي كوستيم سويفون دون ابارونس وغادي نحطها هنا ونعاود نجيب كوستيم سويفون اخرى ونحطها في لا فلاش الثانيه كوم سا. فوالا صا مارش. اوكي سالينا لو كود تاع الفأر. غادي نمر الان الكود نتاع ديال السكريبت نتاع لو شا. طبعا اول شيء حتى هو غادي نحطو كون ضربو كليكي. هنا غادي نستعمل لي كلون، وكما كنعرفوا ان لي كلون كنستعملوا فيها دو كود اساسيين اللي هما كون جو كومونس او بيان créer un clone de moi-même et quand je commence comme clone. أول كود طبعا quand le drapeau est cliqué. ensuite غادي نعطي répéter indéfiniment وغادي نختار طبعا aller à x y. aller à x y. هنا في هاد aller à x y غادي نستعمل لو كود اللي ديجا كنخدمو به اللي هو نومبر الياتوار. نومبر الياتوار طبعا هو اللي غادي يخلي لي كلون تيتفرقوا لي على طول مساحه ديال واحد المحور معين. حنا المحور اللي بغينا يتفرق فيه وبغا يتفرقوا فيه لي كلون تاع لو شا هو المحور y. اذا غادي يتفرقوا على طول y. اذا غادي نجيب هذا النومبر الياتوار وغادي نحطوه عند y كوم سا. وهنا غادي نعطيه الانترفال اللي هو ناقص نعطيه تقريبا 170 وهنا 170. من بعد غادي نجي لو كود اللي هو كون ويا كريي ان كلون دو موا ميم. نحطو هنا جو كليك سي بيان. لو كتلاحظوا انه عطاني هنا مجموعه من النسخ نتاع لو شا. فوالا هنا خاصني نعطل هاد النسخ ما يبقاش يعطيها ليا بهاد السرعه. طبعا غادي نستعمل لو كود attendre une seconde. سي بيان. هنا غادي نخليو لي كلون يتحركوا. طبعا خاصني نمشيو في هاد الاتجاه. اذا غادي نستعمل ان اوتر كود اللي هو quand je commence comme clone. فوالا ensuite نستعمل répéter indéfiniment وهنا غادي نحرك هاد لي كلون ب ajouter à x cette fois. c'est bien. alors le code ça marche bien. فوالا هنا نسينا واحد القضيه برناج. غادي نمشي للشا ونعطيه حتى هو شويه الواقعيه يعني باش يبان تيتحرك ما يبقاش هكذاك ستاب. الوغ غادي نجي هنا ونكليك على بوطون دروا ونختار ديبليكي. غادي نجي للنسخه الثانيه وغادي نلعب عليها. اوكي غادي نحاول نبدل فقط اتجاه بعض الاعضاء نتاع الشا كوم سا. فوالا سي بون. هنا غادي نستعمل لي كوستيم طبعا ابارونس. غادي نختار كوستيم سويفون. فين غادي نحطها؟ غادي نحطها هنا عند لي كلون كوم سا. سي بيان. دابا تيبان لو شا بحال تيتحرك تيجري. هنا تلقى عندي لي كلون باقيين واقفين لي هنا حاصلين هنا في الانطلاق وحتى في الوصول. كيفاش غادي نتخلص منهم؟ طبعا غادي نستخدم الكود اللي موالفين كنعرفوه اللي هو ابسيس. اذا كيفاش ندير الكونديسيون؟ طبعا كونترول سي. الوغ غادي نستعمل ان اوبيراتور وغادي نجيب هاد لو كود بيان لوبيراتور اللي هو اكبر من
أكبر من، فوالا، أكبر من 50. سي بون. هنا في هذه النقطة اش بغينا نستعمل، غادي نجيب واحد ان كود اللي هو في موفمون اللي هو ابسيس اكس، نحطو هنا. اذا هنا لو كود ابسيس اكس ديجا هضرنا عليه في لي فيديو اللي فاتوا. كنقول ليه الا وصلتي لواحد النقطة اللي هي اكبر من تقريبا نعطيو هنا 240. الو الا وصلتي لنقطة اكبر من 240 اذا اش بيوقع، خاصك تختفي او بيان غبر هاد لو كلون. اذا غادي نجيب لو كود اللي غادي يمسح لي كلون، غادي نمشي لكونترول اللي هو سيبريمي سو كلون، نحطو هنا. فوالا، هاد لو كود غادي نحطو هنا عند كون جو كومونس كوم ان كلون. سي بيان. الو كنلاحظوا ان لي شا تختفيو فاش توصلوا لهاد المجال. بقات لي المشكل في الديبار. طبعا غادي نستعمل لي كود اللي هما ساهلين جدا اللي كتعرفوهم، اللي هما مونطري اي كاشي. كاشي غادي نستعملها هنا تحت كون درابو كليكي، فوالا. و مونطري غادي نبينها، غادي نحطها تحت كون جو كومونس كوم كلون. سي بيان. دابا لو جو نتاعي سا مارش بيان اي تري بيان. هنا كنلاحظوا ان الفأر تيتحرك بواحد السرعه كبيره، غادي نحاولوا نقصوا ليه شويه من السرعه ديالو باش يكون لو جو صعيب. اذا انا كنا عطينا 10 غادي نعطيو تقريبا نعطيو 3 في لا فلاش او، وناقص 3 في لا فلاش با. اوكي سي بيان. الو دابا ممكن اننا نزيدو الصعوبه شويه ونعطيو 2 ناقص جوج هنا، فوالا. سي بيان. بقيت لنا فقط ليفينمون تاع الخساره. اذا غادي نستعملو كونديسيون سي لو شا توش لا سوري الوغ اش يوقع، جيم اوفر، او بيان اي جمله بغيتي تكتبها. فوالا كومون فيغ. غادي ندير اون كونديسيون كونترول سي alors si نمشي الكابتور توش لو بوينتور دو سوري هنا. هنا الكود ممكن تحطوه يا عند لي سوري يا عند لو شا، با دو بروبليم. الوغ توش هنا حنا خدمنا عند لا سوري، اذا غادي نستعمل هنا توش 4 2. فوالا. الى قست القط اش يوقع، خاصو يعطي واحد الميساج اللي هو جيم اوفر، ومن بعد يوقف اللعبه. لهاد الغرض غادي نستعمل نمشي لإيفينمون طبعا، وغادي نستعمل envoyer à tous le message. Alors je clique sur message comme d'habitude, nouveau message. Donc كتبنا par exemple lose. ok. غادي نحطو هنا وغادي نجيب لو كود stop le jeu ou bien stop tout dans contrôle stop tout. نحطو هنا، نجيب هاد لو جروب كله وغادي نحطو. ممكن نديروه في كونديسيون، ممكن نديروه في ان ايفينمون بوحدو، نحطوه في ايفينمون باش يبقى بعيد على لو كود الاصلي. alors هنا voilà. alors si tu quittes 2 alors envoyer à tous lose et stop tout. هنا غادي نحاول ندخل كما موالفين تنخدموا، ندير شخصيه، اي شخصيه، مثلا نختار هاد لافلاش كوم سا. غادي نتخلص من هاد النسخ اللي كاينين، وحتى هاد لافلاش غادي نمسحوه. الوغ سيبريمي. هنا غادي نكتب دون تكست باغ اكزومبل لوز او بيان اي عباره بغيت تكتبها انت.
فوالا. غادي ندير واحد اخر حتى هو ميساج اخر ولكن تاع الربح. اذا غادي نجي هنا ندير ديبليكي وغادي نمسح هاد يو لوز ونخليها تجيك يو ونزيد هنا فقط وين. سي بيان. غادي نرجعو للكود ديالنا طبعا. اوكي هنا سي توش كات الوغ envoyer à tous لوز stop to. غادي نمشي للشا وغادي نعطي له ميساج quand je reçois لوز. الوغ il est là quand je reçois لوز اش يوقع. الوغ نقول ليه stop le jeu stop to. غادي ندخل الميساج الاول تاع الخساره. طبعا ما خاصوش يبقى يبان عندي هنا، غادي يبان فقط وكاو خسر او بيان لو شا قاس لا سوري. اذا غادي نجي هنا نمشي لايفينمون كوم سا جو شوازي كاشي. طبعا ابارونس غادي نمشي لكاشي كوم سا. اذا كنقولوا السكراش في الاول اخبر لينا هذا الميساج ما نشوفوش، لذلك عطينا كاشي. امتى غادي يبان؟ حتى يوقع لا كونديسيون ديال الخساره. غادي نرجع للايفينمون طبعا وغادي نختار كون جو ريسوا ميساج لوز. الوغ شنو يوقع ديك الساعات اللي غادي نبينو مونطري كوم سا. اي لا ميم شوز غادي نديرو مع وين. كون لو درابو يكليكي نمشي لابارونس نعطي هنا كاشي، نرجع للايفينمون كون جو ريسوا لو ميساج اللي ديك الساعات غنديرو ليه مونطري. جو كليك سي بون. فويون ماتنون سي بيان. الوغ هنا عندي مشكل انه بانوا عندي لي دو ميساج. طبعا غادي نحاول نعطي اون اوتر كونديسيون اللي هي سي لا سوري توش بريد. فاش لا سوري قيس قطعه الخبز اللي ديك الساعه خاص تبان عندي يو وين. الوغ كيفاش ندير لا ميم شوز نخلي فهاد لا كونديسيون نيت ou bien فهاد لو جروب غادي نجيب كونديسيون اخرى كون لو درابو يكليكي وغادي نجي نحطها هنا. ensuite غادي نمشي للكابتور غادي نختار توش بوينتور وغادي نختار من هاد لا ليست بريد. الوغ اون فوا لا سوري يقيس الخبز اش بيوقع نعطيو ميساج تاع يو وين. لا ميم شوز غادي نجي l'événement et je choisis envoyer à tous. ونبدل هاد الميساج ندير نوفو ونكتب ليه هنا وين اي اوكي. هنا غادي نمشي للميساج ديال يو وين اللي كنا درنا وهنا غادي نبدل اللوز غادي نبدلها افيك وين تو سامبلومون. جو كليك سي بون. هنا يو لوز إلا هربنا يلا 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 اوكي سي بون با بروبليم. طلع سي بون. allez وي سي بيان presque سي بيان. الو هنا وصلنا لقطعة الخبز عطانا يو وين ولكن خاص لو جو يوقف. طبعا غادي نقول ليه ستوب لو جو. غادي نجيب لو ميساج او بيان لو كود دون كونترول ستوب تو نحطوه هنا تحت يو تحت لو كون جو ريسوا وين. طبعا باش يوقف لنا لو جو. فويون فوار ماتنون سي بيان. الوغ ربحنا. نشوفوا لا ميم شوز بالنسبه للخساره الى خسرنا. سي بيان فوالا. الوغ لو جو تاعنا كيما شفتوا بسيط جدا وسهل، ممكن انك تلعب فيه مع الاصدقاء نتاعك ومسلي ايضا. اي فوالا كنتمنى تكون اللعبه نالت اعجابكم. ما تنسوناش باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس طبعا باش ديما يوصلك كل جديد.
وكل عام وأنتم بخير، وإلى اللقاء.